والله ما ادري ليش نفس هذا اليوم كل سنة يطلقون صواريخ، والله ما ادري، نفسي اعرف يعني شنو يقصدون بهاي الصواريخ، والله ما اعرف. خليني اروح اشوفهم، بصراحة شكلهم كلش حلو. شكلها جاي من القلعة الملكية. الله، بس بصراحة شكلهم يجنن. خليني اسأل ماما، ممكن تعرف ليش. ماما، هو ممكن اعرف ليش يعني كل سنة بهيج يوم يطلقون صواريخ؟ والله يا بنتي ما ادري، بس اذا طلعتي من هذا البرج ممكن يخطفوك، لأن المكان برا كلش خطير. okay ماما، خلاص يعني انا راجعة، رايحة الغرفة. okay خليني اروح الغرفة. والله نفسي اعرف. رابنزل قعدي، رابنزل. نعم يا ماما. رابنزل، اليوم صح عيد ميلادك، فأنا راح أروح للغابة على مود أجمع لك الأحجار اللي تحبيهن وأجيب شريط حتى أسوي كيكة لعيد ميلادك. yay، شكرا ماما. حبيبتي مثل ما قلت لك أبدا لا تخلين أحد يجي للبرج. أكيد أكيد ماما، لا تهتمين، عادي، البيت بأمان. okay يلا أنا راح أروح. okay ماما. رابنزل، مديلي شعرك حتى أنزل. okay ماما حاضر، خليني أمده. okay خليني أنزل. okay يلا تعالوا يلا خلينا نسوي أكل، يلا اقعدي هنا. نعم أنا قبضت بمتلبس بسرقة البنك. يا رب شكلي بورطة حقيقية. يلا خلينا نستجوبه. اتخذ الخطة رقم 2. خلاص أنا راح أعترف لكم، هو بصراحة خلي أتقدم وأعترف لكم. شوف الكتاب هذا هو ذبي الشيء اللي خلاني. يا روسي وأنا فين؟ أوكي يلا خليني أخذ المطرقة منها وأروح بسرعة. يلا يا ربي الباب وأشرد. يا أنت واقف ورايح وين؟ يا ربي خليني أشرد. ربي تعبت الجو حار. okay هذا بيت خليني أتسلق، بس هو عالي شوي. okay أخيرا وصلت. دخيل بسرعة، من حضرتك عم تدخل؟ أنا وين؟ هو أنت منو؟ يا ربي أنا ليش هيك مقيدها؟ بشنو مقيدتني؟ مقيدتك بشارع أكيد. يا ربي هو أنت منو؟